صباح الخير. صباح الخير من قلب صباح. كثير بضحك، راح ابعته للاولاد. لا شوفوا هاي. صوت صفير البلبل هيج قلبي الثمل الماء. مش قادر، عم بموت عم بموت. يا بنات شوفوا هذا الفيديو كثير مؤثر. استغفر الله العظيم يا الله، راح ابعتها لكل اللي عندي، لازم ننشر هاي الرسالة. هذه طبخة اليوم، بامية، كل ولادي بحبوها، حتى أنا بعشقوها، حتى أنا بموت عليها. ماما حكينا لك مليون مرة بنحبش البامية. شوفوا هذا الفيديو خلاني أعيط. لازم نبعته لكل الأولاد، أنا راح أبعتها هلأ، أنا كمان راح أبعته. يا ماما إيش هذا الفيديو اللي بعتيت لي إياه؟